اليوم مشاهدينا سنتجاوز كل الخطوط الحمراء وسنتحدث بكل جرأة عن ملاعب المغرب الشقيق، وبالضبط ملعب مولاي عبد الله. البطاقة الحمراء تاعي اليوم تتعلق بما يحدث عند جيراننا المغرب. الناس راهي تخدم les fédérations تاعها، وحنا راهم يتاكلوا على ال cumul. مش secrétaire général هو حب ينحيني، دا les invitations، علاه ن démissionner وعلاش ال cumul، في حين اعطيني. قبل ما يعطيك، شفيت كي كنت نتايا ما عندهاش بزاف، شهر ولا شهرين ولا، كي كنتوا تتكلموا تقولوا لو كان عندنا ناس اللي في la CAF يخدموا في les coulisses، واش قلت لك؟ قلت لك يخدموا لروحهم. صح. قلتها لك. صح. اليوم هاي la preuve. هذه la preuve. هاي la preuve. la preuve هذه علاش نزيدوا نوضحوها اليوم، au lieu الناس الجزائر والو، parce que اعضاء المكتب الفيدرالي هنا على الدولة الجزائرية ان تقف على هذا الامر، ما على بالهمش كاع بال football national. المغرب طور ويبني في الملاعب، حنا يتاكلوا يتضاربوا غير على les postes فقط. هاي البطاقة الحمراء اللي حبيت نخرجها. والله اسمح لي بك، حبيت نسقسيك في حاجه. هادو اللي كنتوا توريوهم دوكا، اللي كنتوا تهضروا عليهم، وحنا ال championnat ديالنا تاع كره القدم، les matchs تاعنا كيفاش راهي؟ ما حبيتش. كارثية يعني ولا لا؟ كارثيه، bien sûr، bien sûr. هذا ما يدل على البطولة الوطنية وعلى كاع كره القدم في الجزائر، نظن على هاد c'est l'image تاع واش هو يصرا. هذه فضيحة في التسيير، هذه شغل حاجه. كاين الناس بالك يقول لك normal، parce que tellement حنايا ال football ديالنا فيه l'anarchie، ما على بالهمش، les arbitres مبيوعين مخدومين، الاخر يشري ماتش تبان.